واحد الغرض وقلت نديكم معايا، حيتاش كيف ما قلت لكم ديك اللي تيكون فوق الارض، اما هذا اللي كاين هنا تحت الارض. وخليكم معايا. كما كتفوت تشوفوا داز عليا واحد حيتاش الدنيا عامرة وانا باقا كنتسنى شاده النوبة، حيتاش العشية هادي كلشي كيدخل لدارو، اللي خدام داخل، اللي قاري داخل، وهذا ما كان. انا باقا كنتسنى النوبة ديالي. البنات انا عاد نزلت من المترو، غادي نهز دابا l'ascenseur. الصراحة باغا نصور لكم في ديك البلاصة فاش كيبدلوا المترو، ساعة ما قدرتش حيت كانت الدنيا عامرة. مرة اخرى ان شاء الله. وهذا هو المترو في هذه البلاد السعيدة. بقيت نهضر معاكم ونسيت ما بركت، نبات هنايا. هاد البلاصة البنات هكا كتكون الخرجه، اللي عنده la poussette ولا اللي عنده الثقل كيخرج من هنا. نطلعو ماما بنتي كتضحك، عاجبها الدروج électrique. هاد البلاصة البنات سميتها Université Paul Sabatier، كاين الجامعات هنايا كما كتشوفوا. هذه الجامعة الكبيرة. راه واحد ال restaurant ليها. هذه الجامعة الكبيرة البنات راها en face. قلت راني خارجة نشارك معكم هاد الخرجة كي ديما كنشارك معكم اليوميات. كنشكركم البنات على les commentaires ديال الوصفة ديال البارح. صراحة كنتمنى تكون عجباتكم، وكنتمنى اكثر انكم تجربوها حيتاش غزاله البنات. ما تنساوش تقولوا لي كي جاتكم هاد الطبيعة، خصكم راه تموت على الخضار. شوفوا الضبابه اللي كتبان لكم شوية، كاين اليوم البرد، كاينه restaurant كبيرة. هنا واحد ال parking كبير. وراه جميع البنات اللي قلت لكم عليهم. وصلنا للطوموبيل. هاني وصلت البنات، كما وعدتكم قلت لكم غندير بكم واحد الجولة هنايا في هاد البلاصة فاش ساكنة. قلت لكم ياك كاين هنا غير الفيلات كيف ما كتشوفوا. هي البلاصة فاش كنحطوا الطوموبيل او ال parking. هادي الفيلات البنات تشوفوها طبيعة مناظر. صراحة الواحد ما كرهش يسكن هنايا. شوفوا الفيلات البنات كي دايرين. هنا الكراجات ديال هاد الفيلات اللي هنا. عندي فيلا اخرى. واحد المشيشه راه. هاد الفيلا البنات كاين ليها الشرطة هنا كما كتشوفوا، ساده ليها مولاها. شوفوا هاد المناظر، شوفوا هاد المناظر البنات ناري. شي غزال الخضوره كيف ما قلت لكم كتعجبني الخضوره، ومرة مرة كنبقى ننزل بنتي هنا كنربيها دويره، منها كتشم الهواء نقي ومنها كتلعب كيف كتشوفوا، منها مناظر زوينة كتفاجئ الليل. ها واحد الفيلا هنا البنات. الفيلا اخرى هنا. يعني جينا من زنقه اخرى حتى هي كلها فيلات، كراجات من لهنا والكراجات من لهنا والاشجار من لهنا والاشجار من لهنا. كما كتشوفوا كاينه عاوتاني زنقه اخرى من الجهة لديك الجهة، بقات وحده اللي بقات البنات ديك الجهة الاخرى. ودابا غادي نمشي ندخل، غادي ندخل للدار. تنساوش تخليو لي les commentaires، قولوا لي كي جاتكم هاد البلاصة فاش ساكنة. هادي هي زنقه من دزنا قبيلة. وانا ساكنة في هاد ال bâtiment. يعني غير هاد ال bâtiment البنات شاده من هنا حتى لهيه، يعني كل بلاصة بالباب ديالها من الجهة الاخرى. دابا نوريكم. والبالكون ديالي تيشوف لهاد البلاصة كيف ما ديما كنوريكم، تنقول لكم خليكم مع هاد المناظر، وفيه ديما تما فاش كنفطر صراحة في الصبحية اللي كتكون الشميشه، الواحد ما كيسخاش، الشمس قهوة. هاد الشجرة البنات اللي قبالتكم راه شجرة ديال اللوز، خصكم شبعات اللوز. صراحة راه باقي فيها اللوز ولكن بعيد، وهنا في هاد البلاصة ما حقكش تحيدي زعما تنوضي تضربي بالعصا ولا شي حاجة. هنايا انتي انك تضربي بالعصا ولا طيحي الورقة ديال الشجر، يعني الا قدرتي توصلي لشي وحده كتحيديها، ما وصلتي ليهاش ما تقدريش تحيديها. حيت هنايا كل نهار كيجيو كينقيو، كما كتشوفوا الدنيا نقية وزاهيه. شوفوا البنات شحال ديال اللوز باقي تبارك الله وصل عند النبي، ولكن شكون اللي وصل ليه؟ شفتوا هادشي كله راه لوز، الدنيا عامرة، ولكن هنا خويتو. حتى هادو اللي ساكنين لتحت في الباطيمه زعما عندهم سكنه زوينة، دايرين جريدات لداخل. اختكم ساكنة في ال troisième. شوفوا البنات على منظر هنا واحد الفيلا هنا. وهذه الخرجه والدخله ديال ال parking. ودابا خرجنا، وليا البنات كاين ديك الجرده ديال ال parc ليه، وهنايا داك السوبر باش كنتقدى كيف ما قلت لكم. وحنا وصلنا.